السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم صادق أبو زيرو الصادق. أنا شخص مبتدئ في طريقة لتعلم الأمن السيبراني، ومحتواي عبارة عن أشياء تجذبني في مسيرتي التعليمية وأشارككم إياها هذا المقدمة في المكتب. اليوم موضوعنا عن السواب. السواب خل أشرح لكم أول شيء وش هو السواب. السواب هو مساحة تكون على الديسك أو قرص الصلب كذاكرة افتراضية إذا خلصت الرام عندك. يعني مثلا لو أنت قاعد مثلا تلعب على لعبة تتطلب رامات عالية، مثلا نقول أنت 8 جيجا رام، مثلا تستخدم 8 جيجا رام، لعبة قول تاخذ 7 6. هنا يجي اللي هو السواب، أو وش فكرة السواب؟ إنه يستخدم الذاكرة الافتراضية اللي تكون من القرص الصلب أو الديسك في إذا في أشياء قاعد أستخدمها من قاعد الرامات تستخدمها أو في الرام وأنا مو قاعد أستخدمها، تلوحها في ملف السواب أو البارت حق السواب. يعني ليش الفائدة؟ طيب عشان ما تجيك كراشات، ويكون استقرار، يكون في استقرار في النظام ويحسن حتى الأداء عندك طبعا السواب في له نوعين، اللي هو بارت سواب والفايل سواب، أو السواب فايل أو سواب بارت أو أيا كان. اليوم نشرح لكم كيف تسوي البارت سواب واللي هو الفايل سواب أو سواب فايل. طبعا كله في إطار منهج ال RHCSA حق ريد هات لينكس ادمنستريتور. طبعا الكورس ماخذه عند الأستاذ غدير عبد الله العماني، يوديمي. هذا هو الكورس، بحطه في التعليقات للي يبي يطلع على الكورس أو يشترك أو يشتري الكورس عفوا. الحين نبدأ. أول شيء تفتح، عفوا أول شيء مثلا تروح تاخذ أوت مثلا. أنا عندي غلط. أيوه شوف، أنا مسوي ديسك افتراضي، طبعا كلها فيجوال ماشين أو فيرشوال ماشين. مسوي ديسك افتراضي 20 جيجا. الحين أنا بسوي أول شي بنشرح البارت، كيف تسوي البارت وكيف كيف تخليه صواب وهكذا أول شي أستخدم أداة اف ديسك حق أسوي لي بارت على الديسك الافتراضي ال20 جيجا. عفوا لازم تحط اللي هو مكان الديسك سي، تضغط له عن وتسوي إضاءة، تضغط بي تسوي برايمري ماب اكسترن، تخليه ديفولت. أه برضه تخليه ديفولت. هنا إذا أنت تبي مثلا كم ياخذ البارت، كم جيجا أو كم مساحته اللي بياخذها من الديسك، تقدر تحط افتراض اللي ياخذها كلها، ياخذ كل المساحة حقت الديسك اللي بتسوي عليه بارت، أو إنك تقدر تسوي بلس 1 مثلا. أنا بحالتي بلس، وهذه المساحة اللي أبيها. حلو. اضغط دبليو عشان يسيب كل شيء، نكتب اللي هو بارت عشان يحدث شو اسمه. أوف. حلو. الحين سوينا اللي هو سوينا بارت، الحين سوينا البارت، الحين نسوي السواب. اوكي سواب سلاش لب سلاش VDC 1. حلو. طبعا VDC ليش زي ما قلنا لما سوينا البارت خليناه ديفولت، فالديفولت أول شي بيحطه واحد، فهذا هو اللي سويناه VDC 1. الحين سوينا MK swap. الحين MK swap، عفوا swap on slash div
سلاش BDC 1. حلو. الحين لو نسوي فيها، شوف ما تغير، يعني نفس اللي يوم جيت أسوي النظام، يوم جيت أسوي النظام الافتراضي هذا اللي أنا كنت مسوي، أو إيه اللي أنا كنت مسوي 5000. الحين أنت عشان تفعله لازم تروح عند ال VM سلاش ETC FS تاب، تستخدم يعني محرر النصوص حقك بن نانو أي شيء، تنزل تحت طبعا زي ما تشوفون أنا يوم وأنا أطبق في الكورس كنت مسوي اللي هو هذا الآن. تخلي بس تحط عفوا وش سويت أنا؟ وش سويت أنا؟ دقيقة. insert حط نفسه اللي هو البارت اللي سويناه search EDC، خلي none swap prime default وزيرو زيرو. الحين خلاص نسوي سيف، سوينا سيف. الحين نكتب free داشن، طيب ما تغير لكن اكتب سلاش PLK. شوف صار سواب الحين عندنا. طبعا هذه البارت سواب يعني على حسب، يعني ما أدري أنا واحد زي ما قلت لكم مبتدئ يعني، لكن على حسب ما فهمت أن البارت سواب ما يستخدم حاليا، يعني الأكثر استخداما اللي هو الفايل سواب، يجيك بشكل ديفولت مع النظام ويندوز لينكس. طبعا ويندوز مو اسمه سواب، أتوقع اسمه فيرتشوال ميموري شيء زي كذا يعني. تروح اللي هو كيف تسوي الحين هنا كيف تسوي الفايل سواب. تكتب اف دي دي فن PDF زيرو عشان يعبي لك الملف كله أصفار، أوف اللي هو output فايل، نخليه swap فايل. حلو. BS اللي هو البلوكس خليه 100. حلو. طبعا يقول تكست فايل بس. حلو أنا مسوي نخليه ثاني. حلو سوينا. الحين اللي هو ويكي سواب سلاش سواب فايل سواب ريسورس ماونتن. أوه حلو. جا نسوي له سواب أون سواب في سواب ديفايس زين. دقيقة نتأكد بس من نتأكد من الفوات. طبعا هذه هي الخطوات، يعني تأكد طبعا هي نفسها الخطوات اللي تكتب اللي هي MK swap، تحط سلاش swap file، أو عفوا أتوقع هي عرفت الخطأ أنا ما هذا يعني. أنا ليه طلع لي خطأ في البداية؟ لأن أنا مسوي من قبل تطبيق يعني. والله هنا احنا غيرنا اسمه، نغير الصلاحيات وهذه الدنيا. الحين نروح نفس الشيء سلاش EPC سلاش ستار، نفس الشيء بس اللهم نغير البداية. لو نكتب سلاش
سلاش سواب فايل 1 نون سواب ديفولت 00 كذا. خلاص اشتغل عندنا. طبعا عشان تتأكد ان العملية نفس حق اللي هي حقة البارت شغالة، برضو اتوقع مو متأكد من سالفة الفايل، لكن البارت عشان اتأكد ان السواب اموره طيبة يعني سوي اسوي ريبوت. خلاص يعني شغال عندنا، السواب شغال واموره طيبة ما في مشاكل. بس هذا السواب يعني، ان شاء الله ما اقتصرت.